انت اكبر منها بشقد؟ 10 سنين. 91. وانت؟ والله بين هي. نفس الفرق بيني وبين خواتي، ما مبين انه خواتي الاكبر مني، ما مبين عليهم هم اكبر مني. اصلا مضيعتني. يالك عمي. صغار. والله اختي الوسطانيه اصلا ما حد يصدق اكبر مني ب7 سنين ابد، انه عبالك اني اكبر من عندها، يعني تعرفين. تكبر المسؤولية تخليك تكبرين. ما عندها مسؤولية بس متى تكبر؟ صدق؟ يا بعدها تقول اني عمري 18 سنه، ما تقبل توصل لل 30. انت بعد 18؟ يعني بعدني 18، انا 15. خير وبركه. شقد عمرك؟ 15. لا إيه، زين. عندك شيء؟ لا يا ابو. قولي لا. لا لا. 15 ويوم عيد ميلادها البارحة. اي والله. ثبت لي الكلام، انا ماما تثبت لي كلامي. ما حد يشهد لنا غير امهات. حتى اذا كذب. ذا كذب. زين، شنو الروتين اليومي الك كأم بيت؟ وانت موظفة لو لا؟ لا لا، ربة بيت. يعني كل شيء ينقط وارد. طبخ، تربية.